السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في رياكشن جديد في يونس رياكشن تي في. اللي فوت الفيديو معنا الشخص كما يظهر على الشاشة اللي هو غني عن التعريف الملقب بمونينيكس، اللي هو غادي يتلاقى مع واحد لي كوبل اللي هما عايشين في مكناس، وعطاهم واحد الكلام اللي هو كيبان لي في شكل، يعني كيبان لك هاد مونينيكس في الشخصية ديالو كأنه يعني بزاف الناس عندها واحد الحكم هذيك كلها واش كيقول، يعني الرأي ديال الناس كيبقى يحترم، ولكن الناس اللي كما كنعاودوا ونقولوا الناس ملي على الفلوس كتقدر دير كل شيء، يعني كتمشي القيم وكتمشي كل شيء. وفي هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا في هذه اللقطة هذه، خليكم معي. دير حالتك انت كداير بحال البيضه بلديه. شوف هذا ياك اخويا مولينيكس اش بغيتي عندي؟ صيفط جوله وداد. شحال عندك؟ عزيز عليا اخويا والله. شحال عندك من عام؟ عندي 22 عندي 26 عام. بارك الله. صيفط جوله. مرحبا لاباس عليك؟ صيفطي لي ما تبقاي تصيفطي لي تنقبلك. سي بون يلا دابا تفضلي عرفينا على راسك. معكم وداد من مكناس ما شاء الله. مزوجه وعندي وليد. فين هو باه؟ راه هو كيتفرج فينا. واش مصدرك هو؟ مالو ما يجي هو مصدرك انت هنايا؟ ايا جيت تصدر معاه. اش تصدر معاها بعدا؟ لا بنتي بانت انت ماشي ماده. لكل احترام لاي واحد وكل احترام لاي واحد، ولكن درجة بان تخلي مع راسك كدير لايف ومع شخص اللي كنقولوا كل واحد عنده راي محترم، كل واحد وشنو كيقول، وبهذا المعنى هذا راه يعني اللسان يعجز عن الكلام. نخليكم مع الفيديو. انت مخزون يا ويلي. خويا كتعجبنا والله القسم، بقيتي ما كنحيدوش كاع لي لايف ديالك، كتقول الواقع. هو الواقع اختي كاع ما بان عليك حالتك، ما بان عليك حالة واقع. قولي لي عندكم شي ولاد؟ عندنا وليد. خويا مونينيكس صافا عمي ولي الشيب هذا كبا من الشيب هذا ولي كبير هذا. انا ديك من عام 33 عام. تبارك الله. مكناس انت مكناس من تفيلات باينه فيك الحريوي. انا الا خلصتي لي البي الي روتور نجي نجلس معاك شي 3 ايام. انا اللي غنجي معاك وديني الذاكره وتفني في الرمله بحال ديك اذا الموءودات سئلت تفني باي ذنب قتلت. ديني في الرمله تفني انا والعار ديالي. قول لهم جابت لينا العار. الله يعطيك الصحه خويا مونينيكس. صافا كي دايرين مع الحياه؟ صافا ولكن الحمد لله. فاش كتخدم اسيدي؟ خدام في واحد السوبر مارشي. مزيان ايوا صافا راه بعدا عمل قار. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله. قال له واحد الفكره في شكال. المهم غادي نجربوا في هذا الفيديو هذا وتشوفوا ديك الفكره اللي قال هنايا. واحد الفكره كتعرفي عليا انا لوبيا كبيره ساكنه في الخارج. لا ايوا انت لاباس مزيان؟ عرفنا عليك اكثر. واش قلت كتعرفي عليا انا لوبيا كبيره؟ هو لوبيا كبيره وكل واحد كيعرف هذا المصطلح هذا، ولكن في الواقع كتبان واحد الاختلاف كبير. لما تبحث عليه ولا شي كتلقى عايش حياه عاديه، يعني عنده الدراري عنده مرتاح في الحياه، الا في هذا السوشيال ميديا يعني، وخاصه تيك توك اللي الناس اللي كتاخذ واحد الراي اخر. ما نقدروش نحكموا واش بانه بالفعل بانه لوبيا كما كيقول هو ولا شي حاجه، اللي هو الناس كما كنقولوا الفلوس كدير عليها بزاف ديال المسائل، هو مرتاح في حياته عنده وليدو عنده كذا، الله تعالى اعلم. هذا هو الفيديو اللي غادي نقولوا. الكلام اللي كيقول انا بغيت نتجه لهذا الكلام اللي كيقول. سمعوا شنو كيقول. ساكنه في الخارج. لا شوف واخا هكاك، واخا تكون كيف ما كنتي راك ها. لا ما كاينش ديك الهضره، ما كايناش والله. شي واخا شي ما متيقش انا ديك الهضره. ما تيق ولا ما تيقش انا غتعطيني اختك تمشي تلعب. انا ترجلت اش غتستافد؟ اختو الله تتزوجها لك. ماشي شوفي هو وجهك حلو يعطينا اختك حلا بحال اختك. راه الشمس هو دا البياض، هو يدي البياض وانا ندي عزيه. مال يا اختي انا الله ينجيني منك. هو يدي البيضاء وبغا يعطيني اختو وانا عزيه. نشوف شي وحده. شوف ما عندك غرض اللي ترجل راسو واللي شاط عليه ماشي سوقنا حنا في الناس. يعني يكون كما قالت مرتك في الاول خليها في كل كيف ما بغى. مي تبقى دير تخمينات انا كنت راجل شنو غايزيدكم؟ والو. انا دابا اش حاجه
يعني ما تهزهاش من انتقالت وخلي كل واحد يعوم بحرو، ولا غرق في بحرو لا يردو. حنا ما داكشي عندنا نديرو ليه اللي عطى الصوت راه خص لي نصحو. سمعي اللي عطاك راه ماشي راه ما كنقولش الكلمات النابيه، راه كنحترم لي كوبل باش تعرفين، راه كنعرف مع من نقول. الله يسهل عليك، الله يخليك. الوليد ناعس بعدا جيسبيغ. ناس ناس مزيان كينعس لك مزيان. صافي شحال عنده 3 سنين. مزيان وراك مزيان، زيدي تتوصليه بعدا يدخل غير الثالث ولا الرابع. تيقرا. واحد النقطه اللي وصل ليها غادي يبقى يعطيهم واحد النصائح اللي هي فشكال، اقسم بالله الا نصائح تقريبا ما يعطيهالكش حتى دكتور نفساني. تصنت سير الثالث ولا الرابع ولا السادس ما تعرف. مزيان بشويه. دابا الوقت مزيره، الوقت خايب. الا غير واحد على الوداد قريتيه بالبريفي وقصرتي عليه الليل وشفتيه كيدرج بارك عليا. والحب عطاه وباه يعطيه الحب وانت تعطيه باه يعطيه الرعايه. والله يا بنتي تتخرجي جيني. بارك علينا. الدراري الصغار البركه. باغا سمعي، الدراري الصغار دايرين بحال العجينه بيدينا، بيدين باهم امهم. راه بعجينتك تخرجي شمكار، وبعجينتك تخرجي طيار، بعجينتك تخرجي طبيب، وبعجينتك تخرجي نصيصيب. كل شيء بيديكم. ما كذبتش راه تقولوا لي اللي تقولوا، راه نتوما راه قال كل راعي مسؤول عن رعيته. نتوما الركايز ديال داك البرهوش، كيف ما كانت النتيجه فانتوما الاساس. باش ما نكذبوش على بعضياتنا. ما كذبتيش. لا درت مجهودي والمجتمع لا حبيبه، الا كانت لابا صحيحه. حنا شوف والله دابا با كيتقاتل دابا في الخدمه، وحنا فاش شفنا التيك توك وداكشي قلنا نتقاتلوا واخا نضمنوا غير شي شويه نضمنوا ليه. واحد النصيحه ننصحكم، ملي بداو ولادكم يفهموا ما تحسسوهمش بانكم بواحد الضيق. اخيب احساس كتكبروا ولادكم بداك الاحساس ديال ما عندناش، وراك الولد ما خصوش يفهم ماشي عالم. وهذا شتي هنا هو ديك الفكره هو اللي يعني كيهضر هو سيكولوجيا على المدى البعيد. يعني بحال ما تعقدش الدري في ديك النمو ديالو هو في نومات الاظافر. ما تحاولش تقول له انا حزقان انا كذا انا هادي. حاول تقول له حتى قال لك واحد الحاجه وهي ما في استطاعتك، حاول توصلها له بواحد الطريقه اللي هي ماشي تقول انا ما عنديش وانا كذا. يعني بديك ما عنديش ويشوف صحابو عنده وكذا كتكبر واحد الحقده وغادي يبقى يكبر ديما معقد، غادي يطلع واحد الحمل اللي كثر من جهدو، غادي يولي يكثر من طاقته، غادي يقدر يتلاقى مع اصدقاء اللي هما في النيفو ديالو طالع شويه، وغادي ديما يبقى محتقر راسو ديما حاس براسو. يعني فكره في شكال كيعطيهم سمع. بالعكس بحال كنهضر ما كاينش كنصدموا سكتي. ملي يكون كنهضر سكتي هنا فاهمه. ملي يكون علاش كتطلعي فوق كلامي وجه اللي فتح الفكره مشات وجا عملت حبوب تاهي. شنو جبتك؟ جبت التحرير، جبتك حمريه. ما كايناش اخويا باش نداويو. ما كاينش ما كاينش الفكره كنت غنقول واحد الفكره زوينه. بغيتي تنصحني على بغيتي تنصحني على بغيتي تقول لنا ما نحسوش الولد بان ما كاينش فلوس. لا ما قلت لك لحقاش الولد فهمتيني عالم الطفوله ديالو ماشي عالم مادي. يعني من الصغر انت كتحسسيه لا حنا ما عندناش، لا بابا عنده ما عندوش، هو ماشي سوقه. الكلبه فاش كتمشي تدبر على الماكله راه ما كتجيش تعاود لولدها قصه حياتها تقول لها شتي يا ولدي شنو درت نقصت في واحد الطارو وهزيتها. لا كتعطيه ياكل وكتسد فمها. حتى انت داكشي اللي ديري وفري لولدك داكشي اللي خاصو من احتياجاته، لحقاش انت اللي جبتيه، وما تدخليش في مشاكلك. انت كبيره وغتعرفي تحليهم. اما انا صغيور اش غنستافد انا؟ تعرفيني انني حاذق، ها انا عرفت راسي حاذق من الصغر وانا هازها تقل على ظهري حاذق لا اختي ما تعلموش الا نتوما حاذقين ولادكم. لا علموهم حنا عندنا كل شيء، وراه باساليبكم وبطرقكم تقدروا. شوفي واش داكشي تمشى عليا ويلا عندي الناموس ياك مرشوا عليك شي رشرات. ما كدرتي يا اختي واش درتي رتيله. المهم في خلاصه القول في هادشي كامل لانه مجتمع الاسره كيتكون من بزاف ديال المسائل. المراه والراجل كيتعاونوا، هي ما تكونش واحد القيم اللي منحطه بالنسبه للزوج ديالك ولا الزوجه ديالك. في السوشيال ميديا بصفه عامه كتكون فيها تخسر الهضره وكذا. هادشي كيكون كيرجع من هنا للقدام، كيرجع واحد اللي هو واحد التصرف اللي خايب. وبالنسبه حتى للدراري ملي كيطلعوا تبارك الله وكيكبروا كيولي عندهم شي
في شي فيديو ولا شي حاجه تنشر ولا شي حاجه كتكون عنده واحد الاثار كبيره، ونتمناو الناس تفهم وتوعى. حتى الا كان واحد الانسان كيدير واحد الحوايج ملي يكبر يحبس على داك الشيء. وشوف هو كامل في اخر المطاف هذا مونينيكس ملي كنشوفوا جميع الفيديوهات ما عمرك تشوفوا بين مراسو، هو اصلا عنده مراسو ما عمرو بين مراسو ما عمرو بين ولادو. يعني في الشيء في السوشيال ميديا خلي عليك مراتك، خلي عليك ولادك، خليهم في الثقه انت كشخص كذا. مع ذلك انت كدير واحد المحتوى اللي هو بوحدو في مشيتو عادي ولا كذا ولكن شي حاجه تبينها في لي فيديو ولا كذا كتكون هضره خايبه، كتكون كذا في هادشي ديال لي لايف. وبيس نضلو نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وما تبخلوش عنا بزاف سبسكرايب وضغط على جرس الجرس ليوصلكم كل جديد. وما تنساوش وريونا الاراء ديالكم في لي كومونتير، واش كتفقوا هذه الفكره اللي كيقول هذا السيد هذا الملقب بمونينيكس، او الفكره ديالي انا المتواضعه واش صائبه او ماشي صائبه. وبيس نضلو. السلام عليكم.